كل المنتخبات الوطنيه، كل النشاطات هذول عندهم نشاطات وعندهم عوائل. يعني هو شنو راتبه؟ هو 150 او 200 الف دينار، انت موقف راتبه؟ ما اعرف. انت وين دوركم؟ ما اعرف. يعني اتمنى انه هذا الموضوع تحلوه. انا عندي ايضا خلال الايام الجايه راح نتحدث عن هالمواضيع، وعندنا وثائق ايضا تثبت كثير من الخروقات الماليه والمشاكل. عندنا متابعه الاخيره تخص يعني مباريات الجوله السابعه اللي هي راح تنطلق يوم غد الاثنين ان شاء الله. حتى ناخذ الجدول على عجاله. عندنا صناعات كهربائيه يوم غد راح تلعب صناعات كهربائيه، راح يستضيف الميناء في ملعب الصناعه، والكهرباء راح يواجه التاجي في بغداد، والديوانيه ايضا سيستضيف الطلبه، ونفط الوسط راح يستضيف النفط في ملعب كربلاء الدولي. هذه مباريات يوم غد. وبعد غد ثلاثاء ان شاء الله الحدود راح تستضيف زاخو بملعب التاجي، ونفط البصره راح يستضيف الزوراء في ملعب جذع النخله اللي فتح ابوابه بعد ما يعني تم اكمال رش البذور، ويعني بذور الشتويه والامور. الملعب يعني جاهز لاستحتضان المباريات. والسماوي راح يستضيف الشرطه، والقوه الجويه ايضا راح يلعب مع القاسم، راح يستضيف القاسم في ملعب الشعب اللي راح يعود ايضا بسبب يعني اكمال اجراءات الترميم. والنجف ايضا راح يستضيف اربيل بعد ما ايضا كمل ملعب النجف وصار جاهز باحتضان المباريات. راح يستضيف الاربيل. ونفط ميسان ايضا راح يستضيف الكرخ اللي ايضا هذا الملعب صار جاهز الان لاحتضان المباريات. يعني هذه متابعاتنا انتهت لحلقه هذا اليوم. نروح لضيوفنا بالاستوديو. الكابتن عماد هاشم مدرب حراس نادي الشرطه محرابي. كابتن عماد بحلقه هذا اليوم. مساء الخير عزيز حسام عليك، ومساء الخير على جمهورنا الرياضي الكريم. اهلا وسهلا بك. ايضا مدرب نادي زاخو الدولي السابق كابتن احمد صلاح. مرحبا بك كابتن احمد. اهلا وسهلا بك استاذ حسام، ومساء الاخويا ابو فرح. بنفس الوقت نعزي اخونا الكابتن كريم سلمان بوفاته، ونعزي اهله وبته، ونعزي انفسنا وجميع الرياضيين. اهلا وسهلا بك كابتن احمد. كابتن عماد، يمكن نتحدث اولا عن مشاكلنا، مشاكل دورينا، مشاكل اللي يعاني منها كل الفرق. اكو مشاكل ماليه، واكو يمكن عرقله في مسيره الدوري، مشاكل الملاعب. يعني هذه ممكن يعني تاثر على على الدوري بصوره عامه وعلى كل الفرق. يعني تعرف هذه تاثيرها كبير جدا لك الكلمه. هو المال عصب الحياه حسام. انت مثل ما تعرف اليوم اذا ما عندك اموال ما تقدر تسوي اي شيء. اليوم اذا تريد تبني لك فريق على مستوى عالي لازم تتوفر لك الاموال. الامكانيات العاليه لازم تتواجد بها اموال جيده في سبيل تحقق الانجاز. وهذا الشيء احنا طبعا هو بكل العالم مو بس في العراق. صحيح. المفروض يعني احنا دائما نتكاتف ونتآزر في سبيل بأنه ننجح لعبة كرة القدم. ودائما لازم أيضا نتنازل من قيمة العقود والأموال اللي تصرف بالسنين السابقة. الآن نعرف إحنا الوضع العام بالنسبة للعالم بشكل عام، ونعرف إحنا بالخصوص بأنه إحنا المفروض بأنه تتماشى كرة القدم، لأن كرة القدم هي تعرف اللعبة الشعبية الأولى بكل العالم. صحيح. نعم. كابتن احمد، يمكن ايضا الازمه الماليه والوضع يمكن حتى يعني على زاخو ايضا مأثر، لكن على الرغم من اكو مشاكل ماليه لكن زاخو اليوم يقدم مباريات ممتازه ونتائج جيده جدا، خصوصا يمكن المباريات الاخيره. يعني فوز على القوه الجويه، يعني هذا فوز كبير ومهم جدا بالنسبه لزاخو. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بالتاكيد انت اليوم بالامور الماديه طبعا يعني تؤثر بشكل كبير على اللاعب، على المدرب، على الاداره، لكن انت اليوم انا اعتقد وضع البلد بصوره عامه يعني يعاني من الازمه الماليه. فانا بدوري كمدرب ومسؤول على الفريق لازم يعني اواكب الحدث، ولازم اقنع اللاعبين بان هذا يعني اليوم احنا نمر بظرف معين. بعدين نوعيه اللاعبين اللي موجودين بزاخو اعتقد محترمين جدا، لاعبين صبورين، وبنفس الوقت لاعبين يردون الفرصه، يردون يبرزون. وانا اعتقد هذا الجانب موجود في زاخو الان. يعني تعرف رغم يمكن ابو فرح يعرف عندنا 6 لاعبين 7 لاعبين اول مره يلعبون بالدوري العراقي. واشركهم يعني مع الجويه اشركت 5 لاعبين اول مره يشتركون بالدوري العراقي. يعني هذا الموسم مو قصدي يعني من بدايه الموسم، يعني هاي يعني 4 5 اي 99 و2000 و98 و97 لاعبين جدد، لكن انا معطيهم الثقه يعني. وان شاء الله انا وعدت الجميع يعني احاول اسوي فريق محترم بغض النظر عن النتائج. يعني انت اليوم ممكن تغلب الجويه، هذا انا اعتبر يعني انجاز، بس الجويه فريق كبير. يعني انت اليوم توفقت في مباراه، توفقت في 2 3. انا اعتقد بالمستقبل هذا الفريق يمكن بالموسم القادم يكون له شأن، وخصوصا انا اعتقد حتى اللاعبين الموجودين
يعني اذا تسنح لهم فرصه ان شاء الله بالمستقبل القريب راح يكون لاعبين اكثر من يعني محترمين اكثر من المعقول يعني من الناحيه الفنيه. الحمد لله مواكبين الحدث من الامور الماديه، بالتاكيد ما اخفي الاكثر يعني نعاني، لكن الحمد لله بظروف يعني ظروف مواكبيها، والموجودين القريبين يعني يحاولون يساعدون الفريق، فهاي نقطه تحسب للاعبين، يعني اشكر اللاعبين على صبرهم هاي الفتره. ممكن انت يمكن في الجوله الثالثه صارت يمكن ردت تقدم استقاله من الفريق بسبب الوضع المالي، لو شنو المشاكل اللي صارت؟ لا انت اليوم انا كمدرب اليوم لازم اتحمل يعني اتحمل هواي امور يعني يمكن اكو ظروف ما حد ما يعرفها يعني, صحيح. يعني كل ما تعرف يعني القريب علي ما يعرف يعني بس رب العالمين. بس بنفس الوقت لازم خلاص يعني اصبر وامشي بالفريق، وانا اللاعبين اخوتي اللاعبين يعني دائما اقول لهم خلينا نصبر، ويعني مثل ما وعدوكم راح يجيبوا لكم انطوهم يعني وعدوهم وجابوا لهم يعني حقوقهم، وان شاء الله بالمستقبل هم وعدوهم بامور، وان شاء الله تصير اكو مصداقيه بيننا وبين الاداره الاخوان ان شاء الله. اكيد نتمنى لكم التوفيق الله يسلمك في محطاتكم يعني في دورينا، دوري مهم. حسام هو اكو مداخله يعني بهذا الموضوع، يعني تكمل اجابه ابو عبد الله. الفرق اللي دا تلعب تحت الضغط هي صاحبه الاموال اللي تريد الانجاز. احنا هسه اليوم احنا نعرف من اللي هم عندهم اموال، اللي هم شرطه وزوراء وجويه بالاخص ذول الثلاثه. جماهيرهم مطالبتهم بالانجاز اللي هو الدرع. طبعا المرتبه الثانيه ذول الثلاث فرق يعتبر فشل الاجهزه الفنيه. يعني اليوم هم دا يقول لك انا موفر لك كل شيء، موفر لك لاعبين، موفر لك اجهزه فنيه على مستوى عالي، الامور اللوجستيه كلهم موفر لك اياها، اذا انا اطالبك بالانجاز وهذا من حقهم طبعا. بس الفرق الباقيه اللي ما عندها ذيك الاموال يعني اداراتهم تتقبل الوسط ودون الوسط وين ما يكون يعني بتسلل، بس تسلسل بس المهم ما ينزل، حتى الخسارات ما ينزل. اذا كان ما عندي اموال بالضبط الفرق المقابله بالذول انا اقول لك بالاخص الفرق الثلاثه ذولا اللي هم زوراء وجويه شرطه مطالبين يلعبون تحت الضغط، ولهذا تشوفهم ثلاثتهم نتائجهم متأرجحة، لأن الضغط الضغط يعني عليهم عالي جدا. السبب هو نتائج انت من تاخذ الانجاز سهل، بس المحافظة عليه صعب. ابو عبد الله مجرب هذا الموضوع طبعا. نعم هذه يعني نقدر نقول تشوف احنا ثلاثتنا الفرق اللي دا نلعب شرطة جوية زوراء تشوف نتائجنا متباينة. ليش؟ لأن لازم تغلب، لازم ماكو لازم بكرة القدم. زين كرة القدم يعني انت تعرف تنطي من ينطيها. صحيح. يعني انت اليوم اذا تبدع وتنطي بمستويات عاليه وتطبق توجيهات وتعليمات الجهاز الفني والمدير الفني راح تقدر بانه تنجح بالمباراه. جيد، بس بنفس الوقت صحيح اكو ضغط، وصحيح انه انت مطالب، بس اكو اخطاء قاتله. يعني قد يكون انه اخطاء الحراس يمكن شوف هي كره القدم شنو؟ كره القدم لعبه اخطاء. الاخطاء جايه من اداريين، جايه من مدربين، زين، جايه من حكام، جايه من لاعبين، والحارس هو جزء من اللاعبين. يعني اليوم اذا مو انت تخطئ وانا ما اخطئ، من اللي يخطئ؟ من اللي يفوز؟ مو صح لو لا؟ ومن اللي يخسر؟ بس فهي كرة القدم اخطاء يعني عاديه تصير بكل مباراه، اخطاء يمكن يعني الحارس البدائي ما يخطاها. شوف الاخطاء المختلفه هي طبيعيه، زين، بس الاخطاء المتشابهه المتكرره هي اللي مو طبيعيه. هسه مثلا البارحه ويا قادش برشلونه الجول الثاني شتيجن يعني مو خوش حارس مرمى من اخطاء هذا الخطا، يعني لازم يقيلوه ويقولون في مالات، بس صح لو لا تصير طبعا. انه هنا نشوف ايجابيات الحارس او ايجابيات اللاعب شلونها تحطها بميزان، كفه الايجابيات ايش قد وكفه السلبيات ايش قد. راح نشوف ايجابيات اللاعب او حارس المرمى هي كثيره. احنا لا نظلم حراس المرمى بالدوري العراقي، اكو كثير من حراس المرمى دا ينطون مردودات ممتازه، مردودات ايجابيه، دا يساعدون فرقهم على مستويات عاليه. زين، مثلا اذا تريد لك نذكر لك اكو ديلير ابو اربيل لحد الان من 6 مباريات وعليه هدفين، بالرغم ما هو كان مسؤول على هدف من الاهداف اللي دخلت مرماه. كثير من مثلا الحراس الخبره، انا اشوف قاصد محمد قاصد من 5 مباريات صايره عليه 3 اهداف او 4 اهداف، بس 3 من الاهداف هي قرار اداري. يعني من 5 مباريات عليه هدف واحد. طيب عندك نور صبري الان دا ينطي مردودات ايجابيه 3 أو 4 كلين شيت،
زين. حتى احنا صح صار عندنا خطا في المباراه الاخيره، عندنا ثلاثه كلين شيت يعني بالمباراه تصير الاخطاء بحراس المرمى، بس انت شلون ترجع هذا الحارس الى وضعه الطبيعي، تشيله من الضغط. تعرف شلون تخفف عنه الضغط؟ شلون تخفف عنه الضغط في سبيل يرجع لوضعه الطبيعي. هي هنا اكو اخطاء شخصيه واكو اخطاء مدربين زين. او مدرب حراس مرمى. زين. الاخطاء الشخصيه هو قرار شخصي من حارس المرمى يتخذه بذاك الوقت. مثلا القرار الشخصي، احنا ما نريد نضمن حراس المرمى، بس نتكلم بامور فنيه فنية لا اكثر ولا اقل. تشخيص. هم حراس مرمى ممتازين وعلى مستويات عاليه. مثلا محمد صالح لو ما ضارب هذا اللاعب، هذا قرار شخصي من حارس مرمى، يعني خلخل كل ترتيبات المدرب، لان قام يلعب ب10 لاعبين وانضغط فريق القوى الجوية في وقتها، وهذا اللي يعتبر خطأ شخصي بالنسبة للفريق. اكو قضية أو حارس المرمى العفو. اكو قضية كابتن احمد، اليوم يعني انت اكيد لاعب دولي سابق ولعبت كثير من الاندية الجماهيرية. المشكلة اللي يعاني منها اللاعب، يعني قضية المشاكل المالية تأثر على اللاعب داخل الملعب، يعني تفكيره، شرود ذهني، لو شنو اللي جاي يصير مثلا عندنا اكو تذبذب بالمستويات. لا انت اليوم يعني حتى في منطقة الحراسة. هذا الموضوع اليوم انت الامر المادي ما ياثر على اللاعب داخل الملعب، يعني انت تحكي لي بيوم المباراه ما ياثر، بس وين ياثر؟ هو ياثر بالايام اللي قبل المباراه. يعني تمرين مو صحيح، تمرينه مو صحيح، ما عنده هذا الواهس اللي يتمرن به، فبالتاكيد راح يواجه صعوبه. هاي وحده. ثاني شيء يعني احنا دائما نقول للاعبين حقك موجود. حق اللاعب يعني خاصه بهاي الفتره الاخيره، اليوم اللاعب حقه، يعني هو ايش ما يكون يشتكي ياخذ، بس اكو لاعبين اليوم يعني خصوصا جماعه الراتب، هاي مشكله، يعني اذا ما توفر له الراتب مشكله. هو يعني هاي مسكين، هو يعني شغلته الراتب مثلا، ما مثل هذا اللاعب منتخب ممكن عنده عقد، ممكن يصبر، ولا انت اليوم حتى لاعب منتخب ما يصبرون. يعني انا اعرف اكو لاعبين حتى اذا ما ينطوا سعر يعني فلوس، هذا حقه ما يلعب. فهذه وين توقع؟ توقع براس المدرب. العالم ما تعرف، انت اليوم مثلا فلان من المدربين في احد الانديه يقعد فلان من اللاعبين اللي هو لاعب منتخب، العالم ما تعرف ليش قاعد. يعني انا اليوم لابس لقاط ولابس الرباط وقاعد وانا هذا المدرب ما يصير، هذا المدرب مو زين، ليش هذا مو زين؟ شلون يقعد عماد هاشم مثلا؟ شلون يقعد يا عماد؟ انا مو معقوله انا اطلع برا العماد وبرا حضرتك وبرا الفلان حتى اقنع العالم كلهم في سبيل هذا اللاعب ما يلعب، لأنه ما مستلم فلوس وقاعد ببيتهم وانتم ما تعرفون. من اوصل هاي المرحله تخرب العمليه التدريبيه، تخرب. فهذا اللي جاي يصير عندنا، يعني انا اعرف هواي من المدربين تصير هواي عنده، بس ما يطلع يشرح للعالم. أكيد. ما مجبور اني اطلع، انا اليوم مدرب زاخر ما مجبور اطلع احكي، خلاص انا اتحمل المسؤوليه. انا اليوم عندي 30 لاعب، خلاص خلي يلعبون 10. انت تعرف انا ايش قد ملعب 6 مباريات ابو فرح؟ ملعب 26 واحد. صحيح. 26 لاعب ملعب ب6 مباريات بالعالم كله، ما حد يلعب 26 لاعب 6 مباريات بالعالم. اتحدى مدرب بالعالم يلعب 26 لاعب ب5 مباريات. السادسه المباريات الاخيره تقول انا عندي 5 شباب. هي واضحين. هارون، مؤيد، احمد زيرو، عمر ما يلعب، عمر عبد الله، سيبان، واضح. محمد نافوره. اكيد اكو مشاكل، يعني جزء ماليه جزء اصابات جزء. بس يعني انت اليوم كدورك كمدرب لازم تحضر المشكله. انا ما يصير بكل مشكله واطلع والله بطلت والله اطلع لي للاعلام اقول يابا ترى حتى ابرر موقفي قدام العالم. خلاص انا اشتغل موجود، بما انه انت الاداره عندها ثقه بيك وتبني مسوي لهم فريق محترم، خلاص مو دائما تسوي نتائج. الفريق يكون محترم قدام العالم، بصمتك تكون موجوده، والحمد لله اعتقد تدريجيا المستوى. طبعا انت لعبه بعد لعبه تشوف، يعني تشوف زاخ نوعا ما شويه احسن، يعني تحس بيهم فريق يعني نوعا ما وصلنا 30% من كرة القدم. وبالتأكيد انت اليوم هاي الأزمة اللي صارت أزمة جائحة كورونا مشكلة. يعني هي وين تبين؟ ما تبين بزاخو، وتبين مثلا بأربيل، وتبين بالسماوة، وتبين بالديوانية. هي وين تبين؟ تبين بالزوراء والشرطة الفرق الجماهيرية، الفرق اللي عندها لاعبين منتخب. اليوم هاي الفرق العالم تريد من عندهم مستوى، العالم ما تعرف هذا اللاعب قاعد 8 أشهر، فالمستوى مستحيل يعني واصل المرحلة، يعني واصل بدي 80 تشوفه لعبه زين تشوفه لعب مو زين. ليش؟ مو احنا اليوم مفتهمين العمليه التدريبيه. اليوم التدريب اكو عالم هواي قالت الاعداد شهر ونص ما يكفي. هواي ناس مختصه قالوا لا، اكو مدربين طلعوا قالوا لا شهر ونص كافي. اكو احد الاخوان فاهمين بكره القدم قال والله 3 اشهر ما تكفي.
ليش؟ انت اليوم من تبقى هسه اليوم انت من ينتهي الموسم مستحيل لك مدرب ينطي اسبوعين راحه ثلاثه، ينطي لك اسبوع ومو سلبي، بعد السلبي انشال بعالم كره القدم، ماكو شيء سلبي، فانت اليوم انت قاعد 8 اشهر سلبي، وصلت مرحله شهر انت قاعد بالبيت، فهاي تطلع ازماتها بعدين، انت تشوف هاي الفرق مضغوطه ليش؟ الفرق تدافع ضدها وهم ما واصلين بالفورمه العاليه حتى يسوي لك حلول، فهاي المشكله اللي يقعون بها الاخوان كل فريق تلقى 4 5 اصابات يعني بسبب طبيعي. يعني هذا تعتبر نتيجه طبيعي؟ انا اعتبره طبيعي جدا الاصابات، ما له علاقه لا مدرب اللياقه ولا مدرب الاول، هذا الخزين هاي مسبباتها القديمه هاي 8 اشهر حتطلع ورا الدور السابع والثامن راح تشوف معاناه. واضح طبعا. لا هي شوف استاذ حسام، هي يعني اعتقد لك انا وعبد الله، يعني انا باعتقادي هو كل فريق نظام الدوري نظام التبديلات دا يلعبون كثير من اللاعبين. يعني احنا همينا نادي الشرطه من 25 لاعب تقريبا 23 لاعب لاعب. يعني تقريبا بس 2 صغار شباب ما لعبوا. حكم التبديلات انت اليوم بدك تلعب 11 5 بدلاء هاي 16، انت مثلا لعبت بالتشكيله الاساسي 2 جدد. زين. وضفت لهم 5 يعني يوصلون ل 17 18 يعني يمشي الفريق، ماكو على قولة ابو عبد الله ماكو لاعب ما راح يلعب هذا الموسم، ماكو لاعب. كل اللاعبين اللي موجودين باللسته والقائمه مال المدرب راح يلعبون. واضح. فاللي يقعد راح يجي دوره باي لحظه يجي دوره، من يجي دوره لازم يثبت المدرب بانه هو قصدي استقرار التشكيل. نعم. تعرف انا كل لعبه بدري 3 4 مو اسباب فنيه، اسباب اخرى، بس خلاص بما انه انا عندي 30 لاعب خلاص الكل جاهز، يعتبرون الكل جاهزين. كابتن حتى نتحدث عن موضوع مهم جدا، موضوع الحراسه. يعني دائما ما يدور بالشارع والجماهير تتحدث به يقولون كابتن عماد عنده مشكله مع محمد حميد، عندك مشكله مع محمد حميد؟ انا لا بالعكس، حتى نوضح للناس يعني للشارع الرياضي. وانا اسالك ايضا على امر اخر بعد ما توضح لي قضيه محمد حميد، من اللي يختار الحارس؟ الخيار خيار مدرب الحراس لو خيار كادر التدريبي او المدرب الاول؟ راح اجاوبك على الشق الثاني وبعدين ارجع لك على الشق لانه بيربط. اكو مدربين ينطون المسؤوليه على مدرب حراس المرمى بتسميه الحارس، يعرف بها ابو عبد الله، صحيح. يعني عندهم ثقه بمدرب حراس المرمى. اكو مدربين لا، هم يسمون الحارس بالاخير، بس بالاخير حتى لو نطى الثقه المدرب الحراس لازم يستشيره، يقول له انا بانه راح العب فلان، ينطيه السبب. ما تعرف شلون؟ فاليوم انت من تجي مثلا على حارس مرمى او مدرب او المدير الفني اللي هو يسمي حارس المرمى. اكو بالعمليه التدريبيه التدريب الاساسي اللي هو العام مو الخاص. الخاص اني اشتغل ويا حراسي وحدي كمدرب، بس العام بالتدريب الاساسي يدخل ويا اللاعبين. هنا اسلوب اللعب هذا الحارس راح ينجحها للمدرب، يشوف بانه هذا الحارس ما دا ينجحني بهذا الاسلوب او طريقه اللعب اللي راح العبها، زين. فيقول لي جهز لي هذا الحارس، هذا اللي دا ينجحني، زين. هذا ما دا ينجحني. واضح. لا تعرف شلون؟ فاللي دا يصير بانه مرات اكو مدربين يقول لك انت سمي لي الحارس اللي حط المسؤوليه كلها على المدرب، بس الشيء الثاني اللي راح يصير هنا هسه مثلا عندنا المدرب اللي موجود في نادي الشرطه الجديد الكابتن أليتش اللي وصل اليوم هذا من النوعيه ابو عبد الله اشتغل وياه، يعني كان مساعد مفارقه، اي مساعد، وهو يعرف وكلامي راح يعضده بانه هو يشوف الحراس اللي ينجحوه بطريقه او اسلوب اللعب اللي راح ينتهجه. هو موجود هنا شاهد بهذا الموضوع. فهنا على حراس المرمى لنادي الشرطه بانه ينطون مردود ايجابي في الوحدات التدريبيه بالعام يم اللاعبين، مو بس بالخاص يم مدرب حراس المرمى، في على مود يختار من هو افضل من الثاني في حتى يلعب. يعني أليتش هو اللي يقرر. نعم. هنا أنا موجود يعرف. بس عندي فد ملاحظه، يمكن عنده أليتش عنده ملاحظه على محمد حميد، عنده ملاحظات مو ملاحظه. هو عنده ملاحظات، احنا دا نحاول نصححها، وانا دا اتكلم مع محمد ودا اشتغل وياه نظري وايضا عملي في سبيل نرجع وضعه ونرجع ثقه محمد حميد بنفسه ومدربه بالحارس. احنا اليوم تعرف انت ذولا اثنيناتهم حراس مرمى منتخب وطني صاروا، اذا كان محمد حميد وكان اذا احمد واسل، فلازم نحتضنهم اثنينهم. انا اليوم بصراحه شوف، أنا ما عندي كثير من البطولات حتى أزج هذا الحارس في بطولة وهذا الحارس في بطولة. أنت اليوم راح تسألني تقول لي زين كابتن مو بطولة الكاس، أنا راح أجي وياك. بطولة الكاس إحنا واصلين دور ال16، دور ال16 والثمانية والأربعة نصف النهائي هل من معقول أبو عبد الله أنت فني 4 مباريات
وهم حراس منتخب وطني يأهلنا بانه يكون حارس مرمى منتخب وطني يلعب ضد اليابان واستراليا والسعوديه وايران. اعتقد يمكن اربع اقل مستوى، مباريات. مباراه الكاس يمكن اقل مستوى من الدوري نعم الفني. نعم لا 4 مباريات ما يأهلنا بانه يكون على استعداد تام. على الكاس انا قصدي مثلا لا ماكو ناس تسال تقول زين حط هذا بالدوري وهذا بالكاس. لعبات الكاس انه 4 مباريات قليلات جدا، قليلات جدا، ما تخليك على استعداد حتى تام. مستوى الفرق بالضبط يعني. فانا ايش دا اسوي مرات جمهورنا العزيز جمهور الشرطه يقول لك ليش دا تسوي مداور؟ انا ما دا اسوي بمباراه مرات 3 مباريات 4 مباريات مرات 5 احنا اليوم لاعبين بس 6 مباريات 6 مباريات انقسم بينهم احمد ومحمد 3 ب3. فهذا اللي دا يصير بانه انت اليوم عندك حراس مرمى المنتخب الوطني 2 فلازم ما تضيعهم. يعني اليوم اذا لعبت واحد من الحراس وواحد قعدته هذا كان شال من المنتخب الوطني بعد. طبعا يقول لك انا كابتن مو راح يجي عليك مره ثانيه طبعا. يقول لك كابتن انا بالمنتخب وانا هذا مستقبلي يعني ليش تقعدني وانت بالاخير ما عندك اي بطوله الزج هذا الحارس بمكان وهذا الحارس بمكان غير بس بطوله الكاس وهي مو كافيه. واضح اعتقد وصلت الفكره. واضح. واليتش انا مثل ما قلت لك اليتش من النوعيه شوف اليتش من النوعيه اللي يثبت على حارس المرمى الحارس المرمى اللي ينجح اسلوبه. هنا على حراسنا خصوصا حراس مرمى الشرطه ان ينطون مردود ايجابي بالعملي او بالتدريب العام اللي يكون مع اللاعبين ويا مدربهم والمدير الفني. واضح. يمكن كابتن احمد تعاملت مع كثير من المدربين الاجانب، يعني شنو الفوارق نقول برؤيه المدرب الاجنبي؟ يمكن احنا عندنا مدربين لما تيجي قضيه المدرب الحراس يعني هو انت اليوم انت يعني يقول انا اريد فلان حارس او مثلا ينطي ثقه للمدرب الحراس يقول له انت سمي لي. انت اليوم شوف الفوارق بين المدرب الاجنبي والمدرب ليش دائما المدرب يختار خصوصا مدرب الحراس يختاره ومدرب اللياقه. دائما دول يختار من يجي يختار يجيب مدرب لياقه او يجيب مدرب حراس او يجيب مدرب لياقه وعنده ثقه بمدرب الحراس. فانا اليوم كمدرب اليوم انا عندي يعني اسلوبين ويا مدرب، لو هو يدرب ويختار وانا عندي ثقه به، لو هو بس يدرب مدرب الحراس يدرب وانا اختار بالاتفاق طبعا. ما انا اختار يقول لي ما جاهز انا اتحمل مسؤوليه خلاص. انت اليوم مسؤوليه عامه بما انه انا وبفرح نشتغل وفلان وفلان احنا بالكادر خلاص لازم انا طبعي عندي ثقه مدرب الحراس هو اللي يقرر. ومن يخطئ ما اقول له انا اقول انا اللي اختار انا طبعي اقول انا اللي اختاريت خلاص المدرب انا وياي هو اليوم بالستاف وياي ما من المعقول انا اليوم ادب الخطا على حارس مرمى. انت الحارس يخطئ او فرح قال لك عنده 2 حراس بالمنتخب فانت ما اقول يعني انا لاعب 6 لعبات حارس واحد والحارس الثاني ما هو لاعب منتخب صح. بس احنا وين المشكله؟ وانت حتى من يلعب مثلا لاعب احمد باسل او لاعب محمد حميد ماكو مو هاي الفروق يعني ماكو فروقات مثلا ماكو فروقات اكو فروقات فنيه بين الشرطه وبين فلان من الفريق اكو فروقات يعني يمكن الحارس يجي كرتين باللعبه ممكن يصير عليه جول طبيعي جدا. بس احنا اليوم مجتمعنا مشكله انا دائما اقول مع احترامي يعني الوضع بصوره عامه البلد احنا دائما نمر يعني عذرا للكلام ازمه اخلاق. ازمه الاخلاق يا اخي انعكست بالرياضه. ما تقدر عماد ما يقدر يشتغل اللي براسه خلاص ما يقدر. انت تضغط عليه وانا اضغط عليه ما خلاص خلي العالم تشتغل اللي اترجاه من الجماهير خلي المدربين يشتغلون لا تضغطون عليهم. هو هم بشر هم دمه ولحم وعنده عائله ويتاثر فلا تضغطون على العالم. لا تصير ضغوطات اليوم وجهه النظر اللي يحكيها مشكله ما يقدر ولا حد يقول لي مثلا هذا لازم شخصيته قويه اطرد هذا واطرد هذا واروح اقعد بالبيت. لا عندنا مشكله يمكن انطيت وجهه نظرك يمكن بفهد بهذا الموضوع حتى انطيك يمكن انطيت وجهه نظرك بفهد صار عليك هجوم قاسي حرام اذا ينطي وبعدها لكن بعد ما شافوا بشكل مبسط تغيرت الرؤيه مشكله. بعدين هم نفسهم متحاني. بالمناسبه انا تكلمت بشكل مبسط عن مباراتي اوزبكستان والاردن نعم لا اكثر ولا اقل. زين اليوم ما يختلفون 2 على حراس الخبره اللي لعبوا كثير من البطولات اللي هو جلال ومحمد. عندك غيرهم؟ لا عندك غيرهم ابو عبد الله؟ ماكو مو خلي نروح بهذول الخبره 2. زين بقى الثالث انا تكلمت عليه كان بكفه ميزان بين فهد واحمد باسل. زين من اللي لعب بطوله قريبه لبطوله دوليه اللي اكثر استعداد؟ احمد باسل. فانت تاخذ احمد باسل لانه هو قريب لعب بطوله ابطال اسيا بمستوى منتخب وطني اذا مو افضل من المنتخب الوطني بمحترفين. ترى بالتشكيل من ضمن التشكيل طبعا بالضبط صح بالضبط. ولهذا انا دا احكي على مباراتي اوزبكستان والاردن فقط. هسه يجوز مثلا فهد
يعني يلعب بشكل ممتاز بالدوري، ومن حقه بانه يرجع الى المنتخب الوطني. بس انا اتكلم عن فوارق المباريات القريبه او البطوله يعني القريبه. قصدك على الاجهزه؟ بالضبط، هم حراس ممتازين، حراس مرمى ممتازين، بس دا اتكلم عن الاجهز خلال مباراتي اوزبكستان ولا منافسه اقوى مستوى. صار هجوم عليه من جمهور الجويه الاعزاء. طبعا انا احترمهم جدا، لانه انا بصراحه النادي الوحيد اللي نطاني حقي من اشتغلت وياهم فتره 3 أسابيع، واحترم هذا النادي بجمهوره بادارته. ولهذا انا اشوف بانه فهد يرجع بقوه، حراس مرمى الجويه ايضا يرجعون بقوه، وايضا هاي الاخطاء اللي تصير بحراس المرمى راح تتعالج خلال هذه الفتره من مدربين، وراح يكونون افضل. لان احنا نعرف اللي عنده حراس مرمى على مستوى عالي، هذا الحارس يقدر بانه يرجع الوضع الطبيعي من خلال اعطاء الثقه له. واضح. اكو يمكن عندي يعني نريد نناقش على اخطاء الحراس، اذا ممكن شباب. يمكن عندنا اكو كثير من الاخطاء في منطقه حراسه المرمى، يمكن نناقشها وتتحدث عن الاخطاء اللي جاي تحدث بالدوري. اعطينا الاخطاء شباب حتى نناقشها. نعم. هذا يمكن خطأ مباراة يمكن نفط الوسط والشرطة. نعم. هذا الخطأ من اللي يتحمله؟ بصراحة شوف، هذا خطأ علي كاظم. اي خلينا نشوفهم كلهن في الاول. اي خلينا نكمل. لازم واحد نناقشن واحد. انا شوف، انا هو تعرف انت هاي ضربة ثابتة، وهاي الضربة الثابتة لازم يسوي قطع قطري، ما يسوي قطع جانبي خلفي. قطع قطري اللي هو 90 او متر امامي، حتى من يصير هذا الخطا وتسقط الكره وراه يقدر يصلح. هسه من هو راح جانبي علي كاظم، من راح جانبي او مايل للخلف، من خطا الكره وين راحت؟ داخل الهدف. بس لو مسوي قطع امامي هو صوت جدار. نعم مو زاويته يعني. انا اتكلم انت بعد تشوف الحاله مو زاويه. هو اكو شغله. هو طبعا احنا مثل ما نعرف جهه اليمين بها الجدار يتحملها الجدار 100%. يعني هو بقى الحارس احنا نريده يسوي انجاز، لانه يعني عندنا ثقه بحراسنا بانه يطلعون هيك كرات. فانت الحارس شوف يعالج خطأهم. اي الحارس هو يعالج اخطاء الفريق طبعا. الحارس الممتاز يطلع لك ضربه جزاء، يطلع لك مثل هاي الكره، يطلع لك انفراد، يطلع لك كره بال90. هذني الكرات الاربعه الخمسه اذا طلعها نقول اكو حارس مرمى. شوف النزول ماله هو جانبي للخلف. لو صار مسوي قطع امامي للامام اي كان صلحت هاي الكره اذا سقطت خلفه. واضح. نعم. يمكن اكو عنده ايضا مال مباراه النفط الوسط والشرطه، يمكن مال محمد حميد. هذا خطا. عندك اخطاء هنا مال محمد الهدف التعادل هو اخذ قرار من اخذ قرار بالخروج. المفروض ينشر اللي هو هذا. شوف المفروض يروح باكثر شجاعه للمنافس في سبيل بانه يستخلص الكره من عنده. هو التوقيت يمكن التوقيت مالته يعني ما كان توقيت سليم بصراحه. وكان المفروض يرفع ايده او ينشر جسمه في سبيل بانه يغطي اكثر حيز من الهدف بالنسبه لمحمد. زين. عندنا هدف ايضا مال الزوراء يمكن يعتبر همينه خطا. زوراوي الكهرباء. الهدف اللي صار اللي راح نشاهد الان بعد هذا الهدف. ايضا يمكن مهند سجل على الكهرباء في هذه الحاله. مو انت شوف حتى يعرف المشاهد على شنو بدنا نتكلم. هسه هاي بقت هي اكو مشكله يعني اخطاء الحراس خلال 6 جولات، يعني اخطاء كثيره شوف هاي نفس الحاله. هنا خروج محمد عباس حارس الكهرباء كان بطيء جدا. المفروض بانه ينتقل بسرعه. شوف انا دائما اتكلم ويا حراس المرمى، الكره تنصد بالرجل قبل الايد. راح واحد يسالني يقول لي يابا شلون بالرجل؟ مو هو حارس مرمى غير يصدها بايده؟ واضح. انا اقصد انتقال السريع، لان هو زين بايده. انتقال السريع للجانب وللامام بخفيه رجله هو اللي يقدر يجيب الكره بسهوله. من تخف رجله بالانتقال العمق والعرضي راح يقدر يجيب الكره حتى بدون سقوط. فهنا كان اكو بطء بالانتقال السريع بالنسبه لاقدامه، ما قدر يوصل الكره. مهند اسرع منه كان. واضح. هذا هدف الكهرباء. هنا علي ياسين من حراس المرمى الجيدين. وهذا الخطا خطا مزدوج بين نجم شوان وعلي ياسين. ما يتحمل الحارس مستحيل. هنا يعني مزدوج يكون. بالضبط. هنا شوف هذا ما يتحمل الحارس. حارس ودفاع يعني. الجول الاول ابو فرح. هدف الاول كهرباء يمكن علي ياسين شباب. بس ارتدادات من جوال صعب. عندنا هنا هدف القوه الجويه، زوراء القوه الجويه. يمكن
الاخطاء مشترك. انا اشوف حضرت المسافه والوقت. من تحضر المسافه والوقت بهاي الكره الحارس لازم يحسم بسرعه. من اتخذ قرار بانه يطلع، هذا اللي قلت لك اياه هاني، لازم يسرع من الركض، من الجري، تخف رجليه. والتوقيت ايضا، وايضا اللي هو كان يريد يساعد زملائه بانه يتخلص من هاي الكره، لانه تعرف يا بالدقائق الاخيره راح يصفر الحكم. بس كابتن يعني لو باقي بمكانه، ممكن مكان الكره مو مكان خطر، يمكن على خط المرمى، شو اللي يسوي اللاعب مثلا؟ لا هو شوف، هو صار تعرف انت اليوم من تلعب كره قدم اتخذت قرار خلاص. من اتخذت قرار، هي احنا نقول هسه كمشاهدين لو ما طالع باقي بالجول هي بحضنه، ومنك لو وين ما يذب براسه تجي بيده حتى لو بالمثلث، لان ما راح تصير هي ذيك القوه بالراس، مو بالقدم. اكيد. كابتن احمد من طلع مدافعين، انتم مدافعين شنو شغلكم؟ يعني كان المفروض واحد يغطون المرمى. انا مهاجم من واقف الثابته، اعرف ذولا من يطلع الحارس. طبعا هو مسافه بعيده ايضا على ال 18 كان المفروض اللاعبين مخاطبه ضروريه. هذا بهاي الحالات المخاطبه ضروريه، واتخاذ القرار من قبل فرح السيد العارفي. اتخاذ القرار للحارس هو المهم. صح. يعني حتى قول الكهرباء هذا اتخاذ القرار. هنا قرارين، شلون ضربة الجزاء؟ لو امسك لو ابعد. انا متاكد هنا لو يمسك لو يبعد. واضح. فمن طلع لها ما عنده قرار. صحيح. انا لو طالع بوكس خلاص، لو ابعد لو احسم لو خلاص لو ما. شوف هي القرار بهيك كرات، انا دائما اتكلم مع حراس المرمى، مهما تكون عندك ثقه عاليه بنفسك بالمسك، اذا يمك منافس ابعد. طبعا اذا ما كان يمك منافس، ليش؟ انت اليوم عندك ثقه بنفسك، يجوز الكره زلقت من ايدك ووقعت، المنافس مو قريب عليك قبل يطخ تصير هدف. بس من يكون ماكو يمك منافس امسك وخل توقع، ماكو منافس يعني. هذه عندنا هاي حاله مال محمد، يعني محمد صالح، اذا ممكن تعطيني رايك بيها. انا تكلمت على هاي الحاله، هذا خطا شخصي يسموه. خطا شخصي من حارس مرمى، ضياع جهود فريق بكامله. احنا اليوم هذا انتقادنا، يعني مو انتقاد جارح، بس هو انتقاد فني. نعم، انتقاد فني. انت اليوم لو باقي ما مطرود كان الفريق، يعني تعرف انت خربط كل حسابات المدرب. اي يعني هو من تلعب ب10 مو مثل ما تلعب ب11 وانت حارس مرمى. بس ترى المنافس هم طرد لاعب، يعني هنا 10 ضد 10 صارت 10. لا احنا هاي كان المفروض ما يسويها. يعني ما لها دخل هذا الموضوع. طبعا محمد من الحراس المحترمين جدا، يعني انسان محترم مؤدب، يعني انا اعرف عن قرب اشوفه. ما عنده هيك ما عنده، بس هي نبات تصير خارج عن ارادتك، يعني انت تركض صار عندك قرار. يعني هي السلوكيات داخل الملعب، بس هاي ما تعكس اخلاق محمد. لا طبعا اكيد، لا هذه حاله فنيه يعني حاله. بس هي مرات انا اقول اخطاء تصير، يعني هاي يعني حاله بالركض صارت عندي حاله شيطانيه. بس المشاكسه من المهاجم، تحسب المهاجم اللي شاكسه وخلاه يتخذ قرار. ممكن طبعا بالتاكيد هذا ذكاء لاعب. طبعا مدافع يمكن قرار محمد، يمكن خبره قرار. طبعا لاعبين خبره. تشوف ليش اقول لك هذا فريق زين، هذا فريق اخذ دوري. مستحيل، انا برايي مستحيل فريق تحسب بالقرار، مستحيل فريق ياخذ دوري اذا ما عنده لاعبين خبره. والتاريخ يذكر. انت اليوم كمدرب، يعني هذا الجانب جد مهم عندك اليوم. تشوف يمكن الاخطاء بكثره، يمكن هذا الموسم مع اخطاء بكثره للحراس، وخصوصا بهذا المركز، يدي ياثر على الفريق. شوف يعني هاي الاخطاء وارده في كره القدم، وراح نرجع للمربع الاول. شو نقول هاي الاخطاء اللي تصير حتى من اللاعبين سببها القعده، سببها التعالي طبعا. انت اليوم يمكن ابو فرح يعرف، خصوصا الحراس من يقعد فتره معينه مشكله، لازم تخليه. ليش يقول لك هذا الحارس من تعوفه تخاف من عنده ذا ورا 6 لعبات 7 لعبات تلعبه، فتوصل المدافعين لا تخلوه لاعبين ارتكاز، لا تخلوه يشوت عليه حد ما يستقر. يا اما هو لاعب في السابق ما عندك مشكله. فهاي كلها تاثر، يعني هاي القاعده اللي صارت راح تاثر. بس احنا وين المشكله؟ احنا المشكله ما حيتحمل وما حد يصبر. اكيد صبر ماكو. ابو فرح قال لك هاي 3 فرق كلها تريد دوري. صح. منو شلون نجيب لازم نجيب 10 كؤوس ونعطيهم لل10 واقول لهم يابا هاي دوريكم. ما هي مشكله، لازم الناس تتحمل، لازم تصبر على فريقك. مثلا اكو واحد ما اسميه، اكو احد الانديه مثلا جابوا في 9 10 لاعبين جدد، مو معناها اخذ دوري يعني هذا الموسم. انتظر لاعبين السنه اللي ممكن ناخذ دوري. مثل ما صار عندنا مثل ما صار عندنا بالشرطه، صبرنا سنتين، ثالث سنه اخذ الدوري وكان سوبر. السنه كم لاعب مبدل؟ استقرار خدم. انتم وايد بدلتوا 14 لاعب مبدل. يعني تحتاج استقرار. انا اعتقد لاعبين شرطه هذول بعد سنتين يقولون يمشون على البطوله. بالمستقبل القريب اكو شيء مهم اليوم، الفريق 11 لاعب او نقول 24 لاعب 23 لاعب كفه، والحراسه كفه.
ما سووا تغيير الشرطه بالحراسه لا يعني بصوره عامه احمد، كابتن احمد نتحدث عن بصوره عامه كفرق اليوم مركز الحراسه واهميته اليوم حتى نتحدث. يمكن انا محضر مفاجاه الكابتن عماد، يعني لقطات شوف كان دوره حتى في انه وكانه كان صانع العاب مو فقط حارس، كان يمكن يعني راح اشوفك عندي صناعه، يعني لا حارس، كان حارس وكان يصنع كرات يعني العام على كيفك ترى الحراس صانعين، يعني محمد صنع كم جول عماد؟ تمام 4 صنع مش غير محمد حميد اي تقريبا صنع واضح. يعني انا احكي على هذا الدور، اذا ممكن تعطيني اللقطات كابتن، هذه لقطات يمكن مباريات سابقه لك. ما يصير تقارن حسام، مقارنه لا تقارن السابق وهسه. لا احنا مو مقارنه بس نتحدث انه الحارس ويعني اهميته بالفرق، اهميته حتى بالدوري او حتى اذا ما عندك حارس جيد ما يقدر تشتغل. استاذ حسام اكو شغله انا تعلمتها من الدورات التدريبيه ومن المحاضرين الاسيويين. المحاضر الاسيوي خصوصا في دوره الاي سالته سؤال، قلت له شنو اهميه مدرب حراس المرمى بالجهاز الفني؟ زين نسالك شويه على هذه اللقطات وبعدين نجي نتحدث. نعم. هذه يمكن تحدثت مع بخيت سعد قبل المباراه. اي نعم. ايش قلت له؟ طبعا بخيت سعد من اللاعبين المتميزين وما مضيع جزاء بحياته. زين. فاني حاولت بانه انرفزه، قلت له بانه اني راح انزع قفازاتي اذا قاولت، قال لي يبا بدي اروح طلع من الشبشه. اي استفزيته. فهي تعرف مرات يصير رد فعل عنده، رد فعل. هاي الصناعه صناعه كم هدف انت؟ هاي ضد الطلبه. اني ويا الكابتن يونس عبد علي تقريبا من ال 37 جول صناعه ل 12 او 13 جول. ومن مسه واحده او يصيرن ضربات جزاء. شوف هذني اللي موجوده. هذا جزاء. يعني انا حتى خربت بناء الهجمه للمدربين. ماكو هاي الحكم وين ودق؟ هاي الحكم هنا ينبع، لو ترجعها راح تشوف الحكم من يم قوس الجزاء مالتي. قوس الجزاء مالتي اللي هو الحكم الله يعطيه الصحه والعافيه عباس عبد الرحمن. كان يركض الحكام. قال لي شنو انت 100 متر خليتني انا ومكافئوه. كافئوه على هاي ضربه الجزاء من 100 متر صفر ضربه جزاء. واضح. وهاي سجلنا هنا هدف وفزنا بها، وايضا اللي قبلها هدفين مع نادي الكرخ اعتقد انتهت بها 2-1. واضح. يمكن هو نتحدث عن يعني هذا المركز جد مهم، مركز الحراسه. شوف هذا انا دائما اتكلم مع حراس المرمى. انت اليوم اذا عندك حراس مرمى جيدين يلعبون بالاقدام، اول شغله تسويها اذا تمسك كره شوف المهاجم. المهاجم اذا كان فارغ تنطي لانه رجلك دا تطي شخصي. واضح. فتختزل هوايه امور، تختزل شنو؟ خطوط الاماميه للمنافسين، خطوط لاعبي الوسط للمنافسين، حتى بالتنظيم الدفاعي، بالضربات الثابته للمنافسين. من يصير عند حارس المرمى الكره وتنتقل ل 90 متر او 90 يارده راح تكون متخلخله ابو عبد الله، صح لا لا؟ طبعا. فمن تنطي شخصي للمهاجم مالك او لزميلك وزميلك تكنيكه عالي يقدر يسوي مشاكل. واضح. مثل ما صارت. واضح. يمكن الوقت ما راح يسعفنا 30 ثانيه. وضع المنتخب الوطني بصوره عامه والحراس ومركز الحراسه. ووضع المنتخب الوطني تعرف انت اليوم هو افضل تسلسل صار لحد الان اعتقد. مركز الحراسه انا اعتبره جيد جدا، بس احنا جمهورنا عاطفي. يعني اي هدف يسجل في مرمى اي اسم من المسميات يذبوا براسه. من باعتقادك هم الحراس اليوم لازم يكونوا بالمنتخب الوطني؟ هم دول نفسهم اللي موجودين بالقائمه ال 37 هم الافضل لحد الان. السادس دور يجوز يطلعوا لنا حراس مرمى افضل. تعرف انت بعدنا بدايه الدوري. تمام. يجوز اكو نظلم حراس مرمى شباب، حراس مرمى بعدهم لاعبين. واضح. راح يطلعون يظهرون يقدمون مستويات عاليه. واضح. شكرا جزيلا كابتن عماد، كنت ضيف عزيز. كابتن احمد 30 ثانيه. اليوم زاخو يمكن حتى نتحدث عن المنتخب الوطني وضعه، انت كوجهه نظرك انت لاعب دولي سابق وعندك رؤيه فنيه. قبل زاخو انا برايي يعني الله يعين مدرب منتخب على مستوى اللاعبين الان. وانصح اخوتي اللاعبين الموجودين الاعتناء بنفسهم. يعني رجاء اخوي من كل المدربين، اعتنوا بنفسكم في سبيل مصلحه المنتخب الوطني. لان اللي دا اشوفه يعني انا حتى الفرق اللي يلعبوا ضدها يعني شرطه جويه نفط طلبه يكون ماكو مستوى. لا لاعبين على مستوى عالي، فوارق فنيه بين زاخو وهاي الفرق امانه الله، يعني فوارق فنيه عاليه بين اللاعبين. بس انت اليوم انت كلاعب تتحمل المسؤوليه، مو كل شيء مدرب. لازم تعترف بنفسك حتى تكون بالمنتخب جيد. واضح. شكرا جزيلا كابتن احمد، كنت ضيف عزيز. احبه المشاهدين قناه النجبان، انتهت حلقه اليوم برنامج خشاش. نلتقيكم يوم غد ان شاء الله وحلقه جديده ومحور جديد. في امان الله.